مرتاح تتفرج وتشوف الناس. والله تعبت قسما بالله، تعبت يقتل. ترى واحد 5 دقايق ولا دبش كل تبل بالعرق. جيت على الفلاس باش ناخذ شوية هواية، نجري الكهرباء من الكهرباء تبرد ومن هنا نبرد شوية، نشيح العرق. نجريوه هكا شوية الكهرباء، نزيد نعملو سويقر. واحد يشرب عقله شوية. صباح الخير. كراب تجري منها ومنها، ما نجمتش ندور لك في اخر بلاد. وانا ما خلاونيش حتى نتعدى. يا الرحمة لا. يدي ويتجارى واللطف يا خي. والله هزين الثلج. والله. الساعة 30. مش كيما البارح. لا الساعة 30. مش كيما البارح، البارح مول البحر كي يركح يولي يزيد يولي يشيلك. ربي بون جديد. جونا الرفيق محلاه هو. انا زيد. اما العومة بعد 10 مش باهية. ايه مش باهية كويس. والله لا نهبط له، صدقني هبطت بحذاه. والله لا نهبط مرة مشيت هكا هو. عز عومة مع المغرب ولا صباح بكري. صحيح. حتى الحراقة تبدا مش موجودة ياسر. ايه صحيح. تو الحراقة تطلع لفوق. تطلع ايه، تطلع في شهر أوت تطلع. لا حتى كل الماء يسخن هي تفيق. ما تحبش الماء البارد. نمشيو على ال clinique السواني خير. ايه خاطر على الكرة الأرضية زحمة برشا. ايه عندي يومي مرة كبيرة ولا نحب نهبطها، أما مسكينة تعيا. باش ناخذ تاكسي باش يوصلني للفنيين لوطا. وصلك تبدا معاك أمك. ربي. والله كنت نهزها مسكينة نعاونها الصباح بكري. تحكي على الشط. ايه. شط بعد الرئاسة غادي تهبط. صحيتي غادي بحنا وين فنيين؟ ايه غادي انا فما درجات. ايه يهبطك قريب زوج خطوات على الميل. ايه قلت غاديك قريب على خاطر مش كيما اللي بحذايا جبل ما تنجموش. ايه اش قاعد يعمل التاكسي مو يهبطك. انا قلت بالك شي ما يحبش يقول. لا كيفاش على كيفه ما يحبش. كياس مزفت واحد. عنده حتى وين يدور التاكسي يقف الكياس عنده وين يدور. ايه قلت يقول شي كورسه صغيرة ما يهزش. لا كورسه صغيرة. 5 سنين شنيا؟ والله فليس مع فليس يولي فليس. كورسة القصيرة تجيب الطويلة والطويلة تجيب القصيرة وانت ماشي. كلها خدمة هاي. عاد كان ما يهزش القصيرة ما همش يروحوا. مستير شنيا؟ والله متخوفة قلت بالك شنو تقول لي. لا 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 كلام هذا. قلت لها تو نهزك بنتي تعمل غطسات شوية. ما عندوش حق يقول لك ما نهزكش. التاكسي هذا نهز الصباح بكري قوم ونهز. ها الكاليس. مسكين راه مقلبك الشمس. ريت والله العظيم. كان نحن عبيد. هنا كي تهز امك مثلا في المرواح جيب معك منشف. يهزك التاكسي. اي اللي نهز معايا ماشي. فما تاكسيات ما يركبوش. ما يركبوش خارجين من البحر ما يركبوش. انا واحد من الناس اللي ركب خاطر الكراسي سكاي. اما كي يبدا شرشر ما نطلعوش بالمية. فما ناس تحترم فما ناس لا. تقول لك ما يهمنيش. لا علاش واحد كسب كرهبه ويعرف علاش. كنت نخدم على كرهبه اخرى قماش وحده ما ركبش المبلولين. هو يتبل بليد في الشحات. يطلع client اخر مكستم اخويا يمشي يشري. والله ما نعرف يتبل مسكين يولي. والله طريق شكات بيها امرأة. بالله. والله. لابسه سروال ابيض كي طلعت ما فقتش بمرأة طلعت لي مبلول. شنو ذنبك ما فقتش بيه؟ يعني مسؤول. يا رسول الله. يزبنا عايش. صافي نطلب السماح واحد. تفضل. كي واحدة 2000. اي مو فما اللي يغلطوا فيها. اي هي من الاول والله تغلط. هاي يا خويا ربي يعينك. هاي بسلامة عايش. راح ما حبوش قالوا لي ما نقبلكش. ليه؟ كنت مريض بالكورونا. ما تاخذ واحدة كهو ولا؟ لا مرضت في جوان انا. جوان جويليا اوت اي بعد 3 شهور. ممكن 3 ممكن 6. ça dépend. ولا خاطر déjà بدنك تسمع ملقح كي مرضت. مرضت ولا صار فيه شوية نمر. ضربت 5 ايام غيبوبة. الصبر. زدت عديت المرأة مسكينة مريضة عندها مرض حزن. وكل واحد ربي كاتب له. والله العظيم زايد. أنا مول فايتين 50 في العمر أثر فيهم أكثر من أكثر بالطبيعة. البدن ينقص مناعة وكل شيء يولي أقل. فهمت؟ أنا ناخذ في التسويات على القلب والشرايين والدم. قال على ما يأتي قال الطبيب باش تصير لي جلطة ولا سكتة قلبية ولا حاجة. ستر ربي. باش الدم يجمد زاد. خلف برشا حاجات كورونا. عندي des vidéos ناجحين، فما فيديوهات مازالهم وان شاء الله ال page نتاعي مازالت ما كبرتش. مو بالشيء باش انت تتعرف. كل مرة نطلع بفكرة نعمل حاجات. voilà بالشوي بالشوي. ونعرف بروحي زاد. فما كليونات يمشيو معايا، فما كليونات نقول لك الواه. لا علاه بالعكس، علاش حاجة تضر معناها؟ ما هي حاجة ما تضرش. شنو على شنو الواه؟ ترفيه شنو؟ voilà شنو علاه؟ ممكن ناخذ معلومات. voilà فما اللي يحسبك يقول لك انت باش تصور في جرتي الفلوس، والله اقرب من لا علاش شي عاد شبيه؟ شنو المشكل؟ ومش نصور في جرتك شنو المشكل معناها؟ شنو باش تتعب انت؟ ما تصورش من جرتي. بالعكس هو كي يتفرج على الفيديو باش يستنفع اكثر ولا انا باش نستنفع. تخمام العباد تخمم malheureusement معناها بالغالب هكاك. شنو معناها تصور ما عادش بيه وبرا تصور جرتك الفلوس معناها. انا والله باش تتعب انت معناها ما كاين هيك. يعني عملها والله كهواية هيك. ما عنديش معناها من العشية نروح وانا نشد الكمبيوتر نعمل ملوسة، نعمل marche صغير، نشد الكمبيوتر نعمل مونتاج نختار. زدت كيف بديتها عشان مش اي نقول لك مثال شو واصل وفكره مش خايبة، علاش لا؟ ربي يعينك. فما عاملينها كي خدمتهم الجناس هكوما يتحملوا، فهمتوا، شارين matériel باهي وربي يقدر الخير. تسرق. غدا لازمك ترتاح ولا العشية. في الليل الأكثرية. لا حتى كان عندك تخدم في خدمة شاقة شوية ولا يعني نخدم مرتاح. خذ وحيدة Doliprane. Doliprane هكاك بتاع الطيح. حضر روحك، اي حضر روحك، كان فما تطلع له السخانة وانت ولا الدنيا. كيما الصغار بالضبط، يمشيو يلقحوا كالتلقيح يروح يطلع له السخانة بالضبط. عندي صاحبي عيبت له يده وعملت له السخانة. اي خش عليه مريض بالكورونا. هي déjà كورونا هما باش يضعفوها ويعملوا كيف ويزرقوها. هو باهي راك تعطي اعراض تسمى بدلوا متجاوب. بالضبط. وربي يستر وربي يقدر خير. كما يقول ربي يستر ربي يقدر خير. انا قد من عسر. شو طريق الشط القرعية المستير. فرجوا منظر تحفون. حر ديما معبي. رمالي تو شيلي قايل presque شيلي الدنيا سخونة 39 درجة. على اليسار فما وتلة طور البناء. غير ناقصة شوية نظافة. حتى الشرطة موجودة، حراسة، منطقة مأمنة. ان شاء الله المواطنين ما يمسخوش البلاصة، خاطر كاس تو عاودوه جديد، تروتوار شو تمسخ شوية. ان شاء الله في اقرب وقت ينفذوا، قالوا فما اشغال وشي يعملوا تهيئة. هم قبلنا الرباط مع المستير، بعد الرباط يجي مارينا. فما كشاك بلاد خفيفة على اليسار. مقابلين بنكلوات المارينا، ميناء ترفيهي سياحي فيه رستورونات وملاهي ليلية، tout ce qui سياحي، حاجات سياحية، أجانب، عرب، توانسة، كل شيء. قابلتنا الجبانة، مقبرة، مقبرة سيدي الماجري، كما تربة بورقيبة. هذا الرباط، رباط ستيف. بعداش على اليمين اللي هي جبانة المقبرة، ثم روضة آل بورقيبة على اليمين زادة، على اليسار ساحة الفنون. بلاد باهية المستير، بلاد عائلية نظيفة صغيرة تحفونة، petit bijou يسموها الأوروبيين، الجوهرة الصغيرة. مراتكش عملت لي signal، مراتكش يا سيدي. ممكن كرفليت عينك، ممكن العرق يهبط على العينين. بالضبط. déjà انا ندل بها فلوس جرت كورونا من قريب من راش، عرفت باش نقرا حاجة ما راها فلوس، كي نبعدها هيك نراها. ما تصدقش هكا السياحة. لا نشوف بريكل، اما شنو لازمني نعدي. قال لي الطبيب لازمك تفوت 6 شهور. مشيت الطبيب قال لي بعد 6 شهور نقيس لك عينيك نعطيك اللينات. قال لي خاطر تو الكورونا مازالت مأثرة على بدني. في شهر جوان ما عندهاش برشا جوان. تو اوت. حتى التلقيح اجلوه. نسبة 6 شهور. والله شاك في واحد صاحبي من القصرين كان يخدم قهواجي ولا يخدم في اللواج. اول نهار يخدم في اللواج كرهبة جديدة هيك تبارك الله، نقز عليها بالبوس وقتها ضاربة بالكدير في القصرين. شاك في التلفاز هيك اش قال وقت القصرين جات الفينيس في اول جوان تذكرها؟ تذكروها وقتها. هاي وقتها قلت له كيفاش تمشي وتجي، خليني نمشي وتجي. نقز عليه بالبوز، اش نبعد عليه نقز عليه. الساعة معناتها كان قهوة نمشي ولا هو يخدم فيها serveur. وانا فارح ولا يخدم بالواحد واحد. زيد عنده مدة ما رانيش نكسب. شو تقول له بالله تروح جات فيا ها؟ كده زيد. والله اعلم عاد. دور علينا كبيرة شوية. غادي شنو climatisé؟ سقا سيبيريا. خويا مسكنات، حتى اللي يخدموا غادي راهم مسكنات. ليه مسكنات ان شاء الله؟ ياكلوا يشربوا راقدين. هي قلت لك حتى اللي يخدموا غادي زاد مسكنات، اش قلت لك انا؟ باقي كل اللي نحن. استانسوا عندك عبد العزيز بن ضياء الوزير. أصعب ما الجو. نظهر بالكافي شانطة في باب سعدون، في باب سويقة، رمضان هذا إسماعيل الحطاب. سنة وعزيزة. تعرف الفرجة بقداش؟ ب 500. وتاخذ ربع دجاج قداش؟ ب 500 ربع دجاج باللوبيا مع كفتاج. يا سيدي الواب جينا نعديو السهرية ما صارتش في رمضان. وكنا نمشيو لمنار تاع محمد خامس. حتى كانت عيشة قبل. كي ناخذ الماشة جندي ياخذ 7500. والرقيب ياخذ في 12.5، والعريف ياخذ في 15. ياك الزردة نعملوها نمشيو نهار زرقون. ما نحكيلكش بعد نهار زرقون شنو معروف. مو يبيعوا فيك تبشكل السنين الريبان luxe d'origine 100%. 35 دينار بال pochette والباكور d'origine. سبيتري اغلى سبيتري اديداس تلقاها ب 40 دينار. وتقدم هكا شويه فماك السلعه المسروقه ولا تاكي ما كل شيء غالي. زوز كاساتات ب 500 فرنك، كاسات راديو.